احسنت ابو الصوف، احسنت. يوم يقعد بالشهر مصطفى؟ ما ادري والله. اليوم 27/2023. هذا للذكريات المقطع يبقى. اخواننا مصطفى الخيلاني وهاشم العامري الصواعيد الابطال. هاي نروح اخير شيء، وعندنا مصطفى صعد دي جنبزها. يلا ما ضل شيء بعد، لدبيتهن. شلابه شوية تعبان، شوية على الحد مالته. هاي خيرات ربنا، نعمة كريمة. يلا.